لكن هنا البلوزة هي أكلتها فاكر بمزاجها. ان في ناس بتحب اللي يضحك عليها، وبتحب تعيش الدور ده، وبتستمتع من ظلم الناس ليها، وبتعشق دور الضحية. دي بتتغذى على الظلم ده علشان تعلق أخطائها على اللي حواليها، وتعيش وتعيط وتتمسكن طول الوقت. في الآخر تقول ضحكوا عليا وظلموني وأخدوا حقي وضيعوا عمري وأنا ضحية. هنا البلوزة هي أكلتها بمزاجها علشان حكمت على نفسها بالضعف والمذلة والظلم، وقبلت بالإهانة والتحكم، ورضيت تعيش مضحوك عليها ومستغلة. قبلت وهي في إيديها إن هي تعترض وتقف وتاخد حقها، وهي بتتحجج إن ما أقدرش أقف قصادهم علشان ترضي غيرها وما تحسش بالذنب. قبلت علشان ما بتحترمش نفسها، شايفة نفسها تستحق. قبلت علشان ما عندهاش أمل ولا إيمان إن ربنا فوق الجميع. قبلت علشان ما أقدرش أعمل كده وقلبي ما يجيبنيش، خاطر اللي بحبهم وعلشان خاطر عيالي، عشان محدش يزعل مني ولا خسر. لكن الحقيقة هنا انك انت اللي خسرانة واللي قدامك هو اللي كسبان. في اوقات كتير لازم ناخد وقفة ونعيد حساباتنا من جديد، لازم نعرف نصلح اخطائنا ونعيد حساباتنا من جديد، لازم نوقف الظلم، واللي يجي علينا ناخد موقف معاه وندافع عن نفسنا. مش علشان غلاوتك عندي تموتني بالحياة، عشان طيبتي معاك تستغلني، ولا علشان قدرك عندي تدوس عليا. الحب لوحده ممكن يغرقنا ويخلي قلبنا يتحكم في تصرفاتنا، لكن الحب محتاج وعي وحكمة علشان تبقى تصرفاتك موزونة، خالية تماما من العواطف الزيادة والعطاء المبالغ. مش صعبة، لكن محتاجة توازني مشاعرك صح وتقدري المواقف صح وبحكمة. ما تديش حاجة أكبر من حجمها الطبيعي جواكي. اعرفي إنك لما تحققي الاتزان ده مش هتتحطي في الدايرة دي أبدا. بس كده.